وفي محاضرة النهاردة هنتكلم عن بعض التركات لعمل فيديو احترافي، والتركات دي بتفيد المدرسين ومنشئ المحتوى بحيث ان هو يعمل فيديو احترافي بيجذب المشاهد وبتخليه بيستمع للفيديو من اول ثانية لاخر ثانية. طيب لو انت بقى كتبت جملة زي كده بقى ومحتاج بقى تمسحها وتظهر الحركة منطقية، بنمسحها ازاي؟ بنجيب هنا اي ورقة بيضة او ورقة بلانك. طبعا انت هنا في البرنامج بتحاول تدور على ورقة بلانك ما بتلاقيش، فبنجيبها ازاي؟ بتروح على برنامج اللي هو الرسام. خلاص، برنامج الرسام بيفتح لك صفحة بيضة زي كده عادي جدا اهي. تروح رايح على سيلكت تقوم اختار اي جزء ابيض زي كده هنا، وبتقول له ايه؟ كات، وتقول له هنا نيو دونت هنا سيف، تعمل هنا بيست، وتبدأ تصغر الورقة دي على قد ايه زي ما انت محتاجها، او تخليها بالحجم ده مفيش مشكلة. وبتقول له هنا ايه؟ على الكرسي هنا. خلاص، وتبدأ تعمل لها ادراج فروم ماي كمبيوتر، واهي تاخد ادي الورقة الجزء الابيض ده وتحطها على الايه؟ على الرسمة بتاعتك اهي. خلاص كده على المكان اللي انت عايز تمسحه، وتروح رايح هنا مختار بقى نوع هنا الحركة بقى هتختارها اللي هي ايه؟ اجراو عادي جدا، ولكن تختار الايد اللي هي فيها استيكة اللي هي الايد دي، وتقول له موافق، وتحاول بقى تزود الوقت بتاعها بس عشان نشوف هنا طبيعة الحركة. ونبدأ نشغل من اول هنا اهو، نثبت بس الكاميرا الاول ونقول له بلاي. بدأ يمسحها لك اهي كأنها باينة منطقية جدا، كأنه بيمسح حاجة عادي خالص. طيب لو مثلا انت بتكتب على خلفية، مثلا هنقول هنا هنلون الخلفية بتاعت الكتابة، وليكن هنخليها باللون نختار مثلا وليكن اللون ده. خلاص، هتلاقي هنا ايه؟ الورقة اصبح لونها ايه؟ لونها مختلف. طبعا الكلام ليه مش ظاهر هنا؟ عشان الكلام جاي ورا اللون، فانت كده حطيت ايه؟ فوق اللون اهو. تمام كده. عايزين بقى نمسح، لما تحط انت ورق خلفيه بيضه زي كده اصبحت ايه؟ باينه بقى شكلها، فانت بتضطر بقى بتلون الخلفيه البيضه دي. بنلونها ازاي؟ نيجي عليها كده ونختار هنا ايه؟ شيل اوت، تختار هنا ايه؟ نفس درجه اللون اهي، وليكن اللون ده اصبحت باللون الازرق اهي، وتبدا انك انت ايه؟ خلاص كده. طبعا انت شايف الدرجة مش مناسبة، فانت تحاول انك انت ايه؟ تغير في درجة اللون، وليكن ناخد الدرجة دي مثلا اهي نفس الدرجة بالظبط، وتبدأ هنا ايه؟ تختار نفس الحركة زي ما احنا قلنا درو، والايد هتختار اللي هي الايد اللي عليها ايه؟ استيكة، وتقول له موافق، وتبدأ تثبت الكاميرا على الوضع ده، وتقول هنا ايه؟ ادي الكتابة اهي كتبها. بعد كده انت عايز ايه؟ عايز تمسحها عادي جدا. تمام كده. طيب